أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخواننا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. قبل ما نتكلم عن الموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك عندك عربية عايز تبيعها من خلال القناة، كل اللي عليك هتتواصل معانا على رقم الواتساب الخاص بالقناة اللي هو 0431303591. ابعت لنا فيديو للعربية وكمان مواصفات العربية وكمان صور للعربية، وإن شاء الله هيتم عرض العربية على القناة، وربنا ييسر لكم الحال إن شاء الله ويتم بيع العربية عن طريق القناة. وعلى فكرة الحمد لله طبعا بفضل الله أولا وأخيرا ناس كتير جدا اتباعت عربياتهم من خلال القناة. النهاردة إن شاء الله جبت لحضراتكم حوالي 10 عربيات ربع نقل مستعملين للبيع في مصر، بتبدأ أسعارهم من 20,000 جنيه لحد 500,000 جنيه. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بهذه العربيات، وكمان أسعار العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. يلا بينا على بركة الله نبدأ موضوعنا النهاردة. أول عربية معانا هي عربية شيفروليه دبابة، موديل العربية 2013 مستعملة للبيع في مصر. العربية فابريكا بره وجوه، العربية فيها طقم عدة كاملة، العربية فيها رخصة 5 شهور، العربية حالتها فابريكا، العربية الموتور محلش مسمار، العربية فيها كاوتش جديد. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2013. سعر العربية 200,000 جنيه. سعر العربية 200,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-288-06874. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-288-06874. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2015 مستعملة للبيع في مصر. العربية فيها تكييف، العربية فيها باور، العربية فابريكا بره وجوه، العربية بحالة الزيرو، ما فيهاش جرام بويا واحد لا من الخارج ولا من الداخل. العربية العفشة والكورونا بحالة ممتازة، العربية فيها 4 فرد كاوتش جداد، العربية فيها رخصة 5 شهور. مرور الغربية إن شاء الله المعاينة هتكون محل منوف مركز طنطا الغربية. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2015. سعر العربية 228,000 جنيه. سعر العربية 228,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 01-7126-465. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 01-7126-465. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1983 مستعملة للبيع في مصر. العربية فيها شوية شغل، العربية فيها بطارية جديدة، العربية فيها كاوتش حالته جيدة، العربية الكورونا بتاعتها 100، العربية مرخصة مرور العجمي، العربية فيها مكنة خفيفة، العربية المكنة بتاعتها دايرة، العربية بحالة كويسة نوعا ما. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1983. سعرها 20,000 جنيه فقط. سعر العربية 20,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 015-514-88-968. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 015-514-88-968. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2016. العربية فابريكا بالكامل بدون جرام بويا واحد. العربية فيها عداد شرعي 60,000 كيلو فقط. العربية فيها كاوتش جديد، العربية فيها كمان بطارية جديدة، العربية فيها طبلية صدم جلفن، العربية كانت مركونة أغلب الوقت وما فيهاش أي مصاريف، العربية بحالة الزيرو والمكنة بتاعتها ما حلتش مسمار،
العربية فيها كمان بحالة كويسة جدا. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2016 سعرها 238,000 جنيه. سعر العربية 238,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 01000 34 41 71. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 01000 34 41 71. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2018 مستعملة للبيع في مصر. العربية بحالة المصنع، العربية لم تستخدم، العربية عداد بسيط، العربية الستبن بتاعها منزلش على الأرض، العربية تعتبر كسر زيرو، يعني حضرتك هتشتري 2021 مش 2018 لأنها كسر زيرو. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2018. سعر العربية 252,000 جنيه. سعر العربية 252,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 0100 60 39 323. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 0100 60 39 323. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1980 مستعملة للبيع في مصر. العربية ما فيهاش أي أعطال، العربية الموتور بحالة كويسة، العربية فيها كاوتش حالته 80%، العربية فيها بطارية جديدة يعني هتشتغل بيها على طول لأن العربية الموتور بتاعها داير ما فيهوش مشاكل. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1980 سعرها 42,000 جنيه. سعرها 42,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 0100 529 28 31. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 0100 529 28 31. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2007. العربية فيها باور، العربية فيها رخصة شهرين، مرور التل الكبير، العربية فيها بعض المرمات الخفيفة بره، العربية رشة الستارة وحتة في الكارتيرة، العربية آلات الجر 100%، العربية فيها كاوتش جديد مقاس 15، العربية تم تنجيد الكابينة، العربية موجودة في مركز ديروت أسيوط، العربية بدون أي مشاكل أو ملاحظات. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2007. سعرها 123,000 جنيه. سعرها 123,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012 839 72640. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012 839 72640. العربية الأخيرة اللي معانا النهاردة هي عربية إيسوزو دي ميكس موديل العربية 2020. العربية 2 كابينة مستعملة للبيع في مصر. العربية فابريكا ما فيهاش جرام بويا واحد ولا خرابيش، العربية فيها المكنة السمراء، العربية بالفاتورة، العربية فيها تكييف تاتش، العربية فيها شاشة، العربية فيها تحكم طارة، العربية فيها مرايات ضم، العربية فيها فرش جلد، العربية فيها كمان كراسي كهرباء، العربية الشكل الجديد، العربية فيها فرامل ABS، العربية فيها فوانيس ليد، العربية فيها كاوتش جديد، العربية كسر زيرو بدون أي مشاكل أو ملاحظات. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية إيسوزو دي ميكس موديل العربية 2020. العربية 2 كابينة. سعر العربية 500,000 جنيه. سعر العربية 500,000 جنيه. للتواصل مع صاحب عربية إيسوزو دي ميكس موديل العربية 2020 2 كابينة، للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 03 21 60 603. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 03 21 60 603. ده كان موضوعنا النهارده. استنونا في عربيات جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجب حضرتك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى
وبركاته.